27 يونيو 1977 كان نهار مهم بزاف بالنسبة لوحدة من أقوى الدول الأوروبية. فهذا النهار انتهى الاستعمار الفرنسي رسميا من إفريقيا، وحصلت دولة جيبوتي على استقلالها كآخر مستعمرة فرنسية في القارة. لكن الاستعمار الفرنسي الإفريقية استمر بصورة ثانية، ففرنسا وإفريقيا بيناتهم واحد العلاقة غريبة وعجيبة عمرها 400 سنة، لكنها في الفترة الأخيرة أصبحت أكثر تشويق وإثارة مما دخل فيها بزاف ديال الأطراف. هادشي اللي غتشوفوا معنا في هاد الفيديو، غادي نعرفوا شناهي العلاقة فرنسا بإفريقيا وكيفاش تبنات الاقتصاد ديالها والثروات ديالها على حسب أفكار القارة في الإنترنت، وشنا هي الإمبراطورية السرية اللي كتشاركها وناس بزاف ما عارفاش عليها حتى شي حاجة. واش بصح الدول الإفريقية استقلت من فرنسا فعلا ولا هذه مجرد كذبة؟